جولة اليوم غريبة وحلوة داخل هايبر ماركت مسواق. دخلت للهايبر ماركت وتفاجأت بالحجم، المكان ضخم وبيه كل شيء يخطر على بالك من المواد الغذائية والمنزلية والقرطاسية والمشروبات والخضار والفواكه الطازجة، وموجود انواع الطرشي والاجبان والمخللات واللحوم العراقية الاصلية. والمفاجأة الحلوة المعجنات والصمون يسووها بافرانهم الخاصة، كل شيء fresh وجاهز. وبما ان اليوم يوم الحمية الغذائية العالمي، جبت سلة واخذت كم شغلة diet حتى نجربها وياكم على البايسكل. وهاي النستلة مو ضمن النساتل ال diet، بس شفتها وعجبتني وقلت لازم نجربها. شكرا. وجيت بعدها الى حي الاثورين في منطقة الدورة، اخذت جولة وجربتهن على البايسكل. راح اجرب هسه النستلة الثانية. النساتل ال diet حسيت ما بيها فرق بالطعام عن النساتل الاعتيادية، وجربت بعدها هاي النستلة بال pistachio، نستلة طبعا كلش طيبة ورهيبة. وبالنهاية وبعد هاي السعرات الزينة ختمتها بالبروتين، 26 غرام من البروتين، كمية كلش زينة.